ما تيجي تقول لحد ابدا دلوقتي على يوتيوب او ابدا دلوقتي على تيك توك هتلاقيه يقول لك مش عارف ايه المحتوى اللي خليني انتشر بسرعه واتشهر بسرعه زي ما احنا شايفين في التعليق ده. يمكن التعليق ده ما كانش دي حاجه, ولكن تعالى اقول لك ايه اللي يخليك تنتشر بسرعه وتشهر بسرعه. اول حاجه تسالها لنفسك مين الجمهور اللي انت عايز تنتشر في وسطه, وخليك واضح ومحدد. الطموح الكبير جدا ده حاجه كويسه مش حاجه وحشه, ولكن خلي هدفك محدد. القناه دي انت هتستفيد بيها ايه؟ هتبيع حاجه, هتسوق لحاجه, يبقى ندور على الناس اللي احنا هننتشر في وسطهم اللي انا هبيع لهم الحاجه دي واسوقها لهم. حتى لو كانت نفسك الحاجه اللي انت هتسوقها لهم دي, فمين الناس اللي هتبقى حابه تسمع الكلام اللي انت هتقوله؟ واجابه السؤال ده دور على المواضيع اللي الناس تحب تتفرج عليها. قدره الموضوع والمحتوى اللي انت بتقدمه على شد انتباه الناس والناس تقعد تتفرج معاك على المحتوى بتاعك لاخره دي مهمه جدا, ودي اكتر حاجه بتساعد على الانتشار. تاني نقطه, المحتوى اللي الناس تحب توريه للناس, تحب تنشره, سواء كانوا مختلفين معاه او متفقين معاه, فما تقلقش تعمل حاجات الناس تختلف معاه. وتالت حاجه, دور على المحتوى اللي انت تحب تتكلم عليه عشان هتحب تذاكره, فهتحب تقول فيه كلام مهم يشد انتباه الناس والناس تحس ان انت صادق وعارف انت بتتكلم على ايه, وده يساعدك على الانتشار اكتر. جاوب الاسئله دي وقول لي انت ناوي تعمل ايه في التعليقات, وابدا دلوقتي ومتاخرش. تعال اقول لك حاجات تانية.